السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناة لا بورس ماروكان. كيف ما لاحظتوا فالاسم قناة تبدل، ما بقاش بورس فوركس ماروك، وارتأيت أننا نبدل الاسم باش نحيد شوية الالتباس وشوية اللبس في الاسم، دونك يكون واضح كتير لا بورس ماروكان. دونك لأن قناة كتهتم بليزاناليز والتحاليل ديال لا بورس ماروكان. اليوم ان شاء الله غادي نبداو سلسله جديده على دوموند دو سيغتان دو مي زامي سور يوتيوب، اننا نديرو دروس في البورصه مبسطه، وسميتها ارتيت نسميها سلسله دروس البورصه للجميع، لا بورس بور توس. دونك غادي نحاول بامكان نبسط كتير بعد لي نوسيون ديال لا بورس اللي كتعلق بالاسهم، اللي كتعلق بالتداول، اللي كتعلق بالاناليز تكنيك اي لاناليز فوندامونتال اوسي دو طون ان طون. اي دونك نبداو اليوم ان شاء الله بالدرس الاول، واللي سميتو اشنو هي احسن طريقه للاغتناء من البورصه، comment devenir riche en bourse. دونك بغيت نشرح هذا لانه ضروري ان الانسان يعرف اشنو هو الهدف ديالو من التواجد ديالو في البورصه، وهذا مهم جدا جدا باش يعرف الطريقه ديالو ديال التداول والطريقه ديال التعامل ديالو مع البورصه. دونك هذا هو الدرس الاول. الدروس التاليه ان شاء الله اللي غادي تجي غادي تكلم بلوس اون ديتاي على الاناليز وعلى شنو هما الامور اللي خصنا نشوفوا في الاسهم على حسب يعني الستيل ديالنا ديال اللي غادي ناخذو نتعلموه في هذا الدرس هذا. وان شاء الله في لافان ديال هذا الدرس هذا غادي نقول لكم شنو هو الدرس المقبل ان شاء الله اللي غنعملو. دونك جينيرالمون اللي كنتعاطاو في لابورس كاين حنا جوج انواع ديال الناس اللي هما تيتعاطاو في لابورس. اوكي، كاين اما كون سكون ابيل ان تريدر ولا ان انفستيسور. دونك الكيستيون والسؤال اللي كيحير الناس، واش انا انفستيسور ولا انا ان تريدر في لابورس، شنو هما لي ديفيرونس بيناتهم؟ هذه اللي غادي نشوفوا اليوم ان شاء الله. دونك جوج طريقات اللي يمكن لينا نعملوا بهم الفلوس، واذا خدمناهم بطريقه عقلانيه، طريقه مدروسه، طريقه يعني بازي على لي دوني وبازي على دي في. فكاينين جوج الامور، اننا être un trader être un investisseur. غادي نشوفوا اليوم شنو هو الفرق بيناتهم بجوج. اوكي، c'est quoi la différence بين un trader et un investisseur؟ دونك انا في الطابلو عملت واحد يعني الريزومي ديال الفرق بيناتهم، كيفاش كل واحد فيهم كيتعامل مع لا بورس، ولا اخر عاوتاني شنو الطبيعه ديالو هو اوسي كيفاش كيتعامل مع لا بورس. فلا خدينا مثلا التريدر، سي كيلكان نورمالمون جينيرالمون لا كي ترانزيج ا كور تيرم، عنده الهدف ديالو انه يكون في المارشي ا كور تيرم. الى شفنا المقابل ديالو ان انفستيسور، سي كيلكان اللي كيشري الاسهم باش يكون ا لون تيرم اي ا تري لون تيرم. دونك الهدف ديجا في الوقت فهو مختلف بزاف. التريدر il cherche les profits, le profit كيما تيقولوا رابيد، ما عادي باش كيدخل المارشي ا كور تيرم باش يربح فيه رابيدمون. اوكي، باغ كونطخ لانفستيسور الى دخل المارشي فهو كيتسنى انه تكون واحد لا كرواسونس ا لون تيرم، يعني انسان غيشري ويتسنى دي زاني هو تيمتلك دوك الاسهم. لو تريدر اون بلوس كيلكان كيدخل ويخرج رابيدمون من المارشي فهو كيكون عنده بلوس دو ريسك، اكسبوزي بلوس دو ريسك، انه كيكون يعني في لي فارياسيون لي فلوكتواسيون ديال المارشي فهو كيكون متعرض بزاف ديال لي ريسك. اوكي، باغ كونطخ الانفستيسور الانسان اللي هو كيشري ا لون تيرم فهو ما تيشوفش يعني ما تيتعرضش سكون ابل لا فارياسيون ديال كوتيديان ديال لي بري
دونك ما تيكونش عنده لو ريسك بلو هو. اوكي. Le trader, il profite de la volatilité sur le marché. Donc, un trader كان في شي مارشي اللي ما فيش الفولاتيليتي فبالنسبه ليه خساره، ما عندوش باش يدخل لواحد المارشي اللي ما فيش الفولاتيليتي. Par contre, l'investisseur cherche quelqu'un qui cherche profiter de la stabilité de l'action. L'action n'est pas stable à long terme, peut-être augmenter à long terme. Le trader باش يكليه انه يترانزيجي rapidement ou très fréquemment فهو كيحتاج les analyses qu'on appelle les analyses techniques بزاف، يعني يعول عليهم بزاف. donc هو l'outil ديالو principal هو l'analyse technique. Par contre, quelqu'un اللي تيدخل المارشي à long terme فهو كيستعمل بزاف ce qu'on appelle les données fondamentales ديال l'action. كيشوف les états financiers، كيشوف l'économie في داك لو سيكتور اللي فيه هذاك l'action، كيشوف واش l'action il va augmenter à long terme، واش كاين un potentiel à long terme. donc هذا مهم. trader aussi كيدخل sur les tendances baissières ويقلب باش يدخل aussi sur les tendances haussières aussi. donc يقدر يدخل long short puis il essaye de surfer comme on dit sur les vagues ديال البري، واش des tendances haussières ou la baissière. Okay. Par contre, un investisseur, normalement, il achète, il garde longtemps ses actions. هذا فرق بيناتهم كبير. Okay. Un trader aussi qui يحتاج moins de capital لأنه هذاك le même capital qui يدخل ويخرج فيه plusieurs fois plusieurs actions plusieurs achats. Okay. Par contre, l'investisseur كيكون عنده plus de capital وكيكون chaque action تشريها فهي كتريزيرفي ليه واحد البارتي من الكابيتال ديالو تتبقى فيكس في داك يعني ما تيدخلش يخرج من الميم كابيتال. تريدر الهدف ديالو بهذا الشيء كامل اوسي هو انه يدير ان كابيتال، يدير واحد راس المال، لان الراس المال ديالو كيكون قليل هو يحاول ما امكن انه باش يربح غابيدمون ويكون هذا واحد الراس مال كبير. اوكي. الانفستيسور هو لا كيكون عنده الهدف ديالو انه كابيتال كبير مي تيحاول يكون يدير لا كرواسونس دي كابيتال ا لون تيرم. دونك هذا جينيرالمون هذا هو الفرق بيناتهم. دونك الا جينا نريزومي شويه، فالتريدر كيلكان كور تيرميست qui cherche le profit rapide, qui implique عنده déjà plus de risques, il cherche aussi les marchés اللي فيهم volatilité, puis كيستعمل بزاف ديال الاناليز تكنيك. دونك يدخل لونغ شورت على حسب لا توندونس اللي كاينه في المارشي، فهو كيكون مع الموجه فين ما مشات كيمشي معها كما تيقولوا بالدارجه، اي محتاج موان دو كابيتال، اي انه الهدف ديالو هو انه في بوكو بلوس دو غان ا كور تيرم بور باتير واحد راس المال ديالو. Par contre, un investisseur, لأنه هو تيكون à long terme، الهدف ديالو à long terme، qui cherche la croissance à long terme، كيحاول أنه ما تيشوفش المارشي شاك جور، ما يمشيش يقلب شاك جور شحال لاكسيون ديال اتصالات طلعات ولا ديال غاز إفريقيا طلعات ولا شنو، هو تيشوف داكشي à long terme. دونك يحتاج يشوف أنه لي غراف واش كاينين دي فيغور غرافيك، واش كاين لي مويان موبيل ولا شنو، هو ما تيشوفش هداكشي، تيشوف tout ce qui est fondamental، tout ce qui est les bilans financiers, tout ce qui est les annonces financières de la compagnie, tout ce qui est la croissance économique à long terme d'un secteur ou d'une compagnie. السهم تيخليه longtemps عنده في البورتفوي ديالو ما تيبدلش rapidement، et le capital ديالو تيكون عنده assez de capital pour diversifier son portefeuille. donc هذا هي الفرق عامة ديال بيناتهم. الفرق اخر كثير كنشوفه هنا، درت غراف الى جاي واحد ان انفستيسور فهو كيقدر يشري ديزون ان اكسيون بحال هذه دابا ديال اش بي اس، فهو الا شراها هنايا فهو يقدر يبقى شادها ا لون تيرم. دونك كيقلب على واحد لاكسيون اللي تقدر دير ليه بحال هاد لا كرواسونس هذه ا لون تيرم. هذا هو الانفستيسور، الهدف ديالو انه نهار كيشري الاول بانه يطيح في واحد لاكسيون بحال هكا، يعني بحال هنا شفنا دوبي الدوبي ديال هذا 488 حتى ل 6700، ف
2016 à 2021, au début de 2021, faire de l'action d'art 1272% d'augmentation. Il اشتريت $1000 ولا 1000 درهم كما تيقولوا في هذاك الوقت ديال 2016 فهي دابا ضربها في تولي 12000 presque 13000 dirhams maintenant 1000 dirhams ولا 13000 dirhams في 5 سنين دونك هذا اكسبسيونيل والانفستيسور كيشيرشي بحال هذا دونك باش يستافد من لا توندونس ا لون تيرم باش يستافد لو غان سور لو كابيتال يعني l'augmentation la croissance et باش يستافد aussi les entreprises اللي كيديروا لي ديفيدوند aussi اللي مثلا نشوفوها شي في هذا الجراف يقدر يطيح فيه ان اكسيون كوم سا انه يشتري في الديبي سي ولا يسي في لاكسيون ما تطلعش تتهود دونك هذا كاين ان ريسك انه يطيح في لو موفي مومون et fait la mauvaise action IB Maroc on le voit ici tendance baissière depuis plusieurs années دونك الا شرا في القمه هنايا فهو مثلا دابا الان الا بقى شاد هذيك لاكسيون حتى لدابا فهو غيكون الا بيردي شفنا هنايا واحد 80 ولا 90% ديال لا فالور ديال لاكسيون ديالو انها مشات ليه اوكي هذا الى شرا وبقى شاد حتى الان من هذاك الوقت حتى الان ما باعش شيء اون كور ما باعش شيء هنايا ولا هنايا ولا اوكي un trader on a un exemple la Farge aussi Maroc هذا c'est un graphe actuel réel لو تريدر يقدر يشوف واش كيدير كيقدر يشوف يشري هنا يبيع يسي يشري هنا يبيع يسي ويسي على حسب الاناليز ديالو يشري هنا قال جي هنا عندي واحد كانال ملي يوصل هنايا جو في acheter soit ici vendre ici يشري ici يفوندر où je suis là maintenant دونك هذا هو التريدر اللي تيلعب على لي فاغ تيقلب على لا فونت لاتيليتي على لي فاغ في لي بري كيحاول ما امكن يركب عليهم هذوك لي فاغ بحال الموجات ويربح معاهم في دوطر مارشي اللي كيقدر يدير شورت انه يقول اوكي شوي ici في واحد لا ريزيستانس في واحد ريزيستانس غادي نشورتي ici je vais vendre ici acheter ici donc une vente à découvert même chose ici je vais vendre ici et je vais acheter ici une vente à découvert donc يقدر يربح في الاتجاهين ok sur d'autres marchés sur le marché marocain à ma connaissance ce n'est pas possible pour le moment donc هذا هو الفرق ما بين trader l'investisseur. Mais avant de parler qu'est-ce que ça prend pour réussir في البروchain leçon في هاد leçon اليوم اشنو حنايا واش qu'on peut être un trader ou est-ce qu'on peut être un investisseur. الرأي الشخصي ديالي وانا شخصيا je suis un peu les deux يعني pour mon portefeuille à long terme pour ma retraite pour mes avoirs à long terme j'ai un portefeuille اللي هو investisseur donc qui investit à long terme soit avec des actions soit avec les fonds mutuels qu'on appelle ou les OPVCM qui sont dans un fonds séparé alors que j'ai un autre portefeuille de trader que j'ai un capital risque comme on dit que je fais rouler en bourse nord-américaine et marocaine. Donc c'est un petit peu mon profil, je suis un peu les deux. Et je pense que la majorité des gens, les traders devraient être les deux. Ils ne devraient pas juste être un trader, ok? Ils devraient avoir un portefeuille à long terme et un portefeuille à court terme qu'ils gèrent actif. Un investisseur aussi, il peut être deux façons, soit passif, un investisseur qui bouge rarement ses positions, ou actif. Les rois, à long terme, très très long terme, mais à long terme. Il peut sortir, rééquilibrer son portefeuille, changer un petit peu la composition d'un portefeuille pour représenter ses objectifs. D'abord, c'est un investisseur, comme on dit, actif. Où il était changé un petit peu le portefeuille dialogue. Comme on peut نعطيو البورتفوي ديالنا une compagnie de gestion هي اللي تجيري دونك هما تيجيريو يديروا على حساب لو بروفيل ديالنا d'investisseur واش انا quelqu'un اللي tolère le risque ou pas quelqu'un qui tolère le risque يقدر يشري des investissements اللي هما très risqués اللي فيهم beaucoup de volatilité ou quelqu'un qui a pas de tolérance des risques اللي ما يقدرش ينعس الليل الا حس بان البورتفوي ديالو هود
هذاك غيمشي يشري دي شوز اللي هما تري ستابل ما تيبوجيوش بزاف وما كيكونش فيهم اون بيرت دو كابيتال كاينه دائما يعني. Qu'est-ce que ça prend, Inch'Allah, la prochaine, prochaine leçon غادي تكون ان شاء الله غادي نتكلموا اشنو خصني ندير باش نكون ان تريدر كي فا ريوسير اللي غنربح الفلوس ما نضيعش الفلوس. اوكي تيقولوا 5% ديال لي تريدر تيديروا الفلوس 95% ديال لي تريدر ال بير دو لارجون. اوكي هذه لي ستاتيستيك ان بتي بو جينيرال كيفاش نديروا باش نكونوا parmi les 5% qui gagnent de l'argent qui font de l'argent avec la bourse. اوكي هذا هو السؤال ان شاء الله وهذا هو السؤال اللي غنجاوب عليه ان شاء الله في الدرس القادم ان شاء الله اللي غيكون قريبا عما قريب ان شاء الله. Donc j'aimerais avant de finir ou pas oublier باش je remercie ونشكر بزاف الناس اللي تانسكراو في لاشين ونتمنى ان شاء الله باش يكونوا دوت بيرسون اللي هما كيتانسكراو اللي مازال ما تانسكراش يتانسكراو ويدير لايك باش ينكوريجي لاشين ان شاء الله ينكروا اكبر اكثر واكثر ديال لي فيديو ان شاء الله. اوكي Prenez soin de vous. Bon trading et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.